هلو بيبيز. كيف ما عودتكم ديما كنشارك معكم لا روتين ديالي في رمضان سكو جو بريبار. داكشي اللي كنكون غادي نطيب ولا هذا كنشاركو معكم كيف ما كنقولها وديما كنعاودها. انا ماشي قناه ديال الطبخ ولكن جو بارطاج لو كوتيديان ديالي ديال رمضان. واليوم ان شاء الله بغيت ندير واحد المملحات بون سول بات. غادي ندير واحد جوج ديال المملحات زوينين اللي غادي يعجبوكم بمكونات فريمون اقتصاديه. كنسبق لي وشاركت معكم هاد لاباط. سي اون بات ا بيتزا اللي معتمده عندي ديما فيما كنبغي ندير لي بيتزا لي كيش كندير هاد لاباط. ولكن ملي كنبغي ندير بحال دابا مملحات مختلفين حتى هذيك لاباط كندير لها اون فاريانت، كنزيد عليها شي حاجه باش كتولي مختلفه على لاباط ديال البيتزا باش ما نكونوش ديما كناكلو توجور لا ميم بات. دونك لاباط ديال اليوم سي لاباط دو بيتزا اللي جي ديجا في اون فيديو ديرنييرمون ديال بيتزا اوز انشوا. مي اليوم انا ورقتها حيت غندير بها دي شناك سالي. Alors les schnecks c'est la pâte ديال الكرواسون مي كتكون حتى هي فويتي كيديروا لا دي تور دو فويتاج. هاد لا بâte ديال البيتزا حتى هي درت ليها دي تور دو فويتاج بالزبده باش يجي المذاق ديالها مختلف وتجي فريمون ان شناك داكوغ. دونك دابا غادي اش غادي نديرو تلفت وي tout à l'heure راني جي فيلمي لا كيفاش صوبت لاباط وهذا واخا ديجا انايا درتها لكم في اون اوتر فيديو. عندي هنايا العجينه ديال البيتزا اللي كنت ديجا قدمت لكم في واحد الفيديو ديال بيتزا وزانشوا. هذه هي العجينه اللي معتمده عندي وصراحه عجينه زعما اللي كتصدق بزاف 100% ولذيذه بزاف. عندي كاس ديال الزيت البلديه، كاس اما ديال اللبن الحليب ولا لا كريم فريش. الماء حتى هو يقدر يدوز ولكن ما غاديش تجي لاباط بنينه بحال هاد لي 3 زيليمون. عندي بيضه هنايا، بيضه كامله. عندي معلقه ديال لا موطارد، عندي شويه ديال الزعتر حتى هي كنديرها في لاباط، وعندي باكيه ديال الخميره انزه 7 ولا 8 غرام، والطحين على حسب الطحين وما خليت ليا. بسم الله. غنديرو الزويته هي الاولى. نديرو كاس ديال اللبن اللي موجود عندكم، اللبن الحليب لا كريم فريش اللي موجود. بهاد 3 ديال العناصر كتجي زوينه. بيضه، معلقه ديال لا موطارد، ومعلقه صغيره ديال الزعتر. والخميره ما كنديرها حتى الاخر، عاد كنديرها. لاحظتوا بانني انا ما درتش الملحه هنايا حيت لا موطارد مالحه. هاد العجينه نورمالمون كنكون غندير بها لا بيتزا كنخليها خفيفه بزاف. دابا غندير بها لي شناك، غادي غنثقلها شي شويه ماشي بزاف. الريحه طالعه ديالها بنينه بزاف. كنديروا لي 7 غرام كلهم ديال الخميره.
كما كنعرفوا كنا لي شناك هي العجينه ديال الكرواسون غير هي مرقه بالزبده. هادشي اللي غادي ندير. دابا انا هنايا هذه عندي عجينه ديال البيتزا، ولكن حيت غادي نفاصونيها اون فورم دو شناك خص تكون فيها واحد شويه ديال الفويطاج. احتاجتنا بالزبده محكوكه، الزبده ديال التوراق، ناخذ واحده اخرى عاوتاني، هاد العجينه ديال البيتزا كتقدروا ديروا بها بليزيور فاريانت. كنحاول نقاد لهم الجناب. قسمت لاباط على جوج، غادي ندير نص غنديرو شناك والنص غادي نديرو بالمي. كناخذ شويه ديال لاصوص طوماط، كنقدروا نزيدوا الفلفله الحاره الهريسه مع هاد لاصوص طوماط الناس اللي كيبغيو الحار. بعد ناخذ داك الخليط ديالنا ديال الزيتون، بون
جاتني الفكره انني نقسمها على جوج، حيت لا طويتها في هذا لو سونس هذا غادي يجيوني دي شناك كبار، وانا ما بغيتش دي شناك كبار، بغيتهم فريمون يكونوا صغيورين. دونك قسمت هذه هكا على جوج ونيطالي لا فورس ونبدا بحال هكايا. انا كنلوي وانا كنجبد. الكاميرا ما جاتنيش على يدي هي هذيك، ولكن نحطهم هنا باش من بعد نحطها في الثلاجه على ما تشد راسها عاد نبدا نقطع. محدني انا كنلوي وانا كنزيق، دابا غادي ندخلهم الثلاجه على ما يشدوا راسهم عاد نقطعهم. دابا غادي نجيبو الطرف الاخر اللي قطعنا وغنديرو به دي شناك. بون هاد لي بالمي اللي غادي نصوب خص العجينه تكون مقاده. هاد لي بالمي اللي غادي نصوب غادي يكونوا فيهم الزعتر مطحون مع الجنجلان والملحه لي بالمي نورمالمون كيداو بالسكر، ولكن انا غنديرهم بهاد هكا باش ندخلو في بون لا مواتي. نورمالمون هي هكا، ما غاديش نقسم، غير وكان غادي نجيب لاباط لا مواتي ديال لو كاري د العجينه. انا كنلوي وانا كنزيق. غادي نجبد لي شناك من الكونجيلاتور. انا خدمت دو غوسيت بلا بات ودابا غادي نبدا نقطع. هذا الموس ديال البلاستيك، هذا هو اللي كنقطعوا به لا سالاد باش ما كتكحلش لينا، هو اللي غادي نستعمل باش نقطع هاد لي شناك هادو.
هنايا هادو هما لي بالمي اللي صوبت بالزعتر. هما غنوريكم الطريقه اللي غادي نقسم بها لي بالمي و كومون جو في لي كونسيرفي. داكوغ اليوم نورمالمون انا غير كنوجد، ماشي هادشي بشروط غادي نديرو اليوم غادي نطيبو اليوم باش ناكلوه اليوم، لا غير ملي كيتقاد عليا هادشي كنبقى نخدم بشويه بشويه. بون ساليت دابا هادوك لي سالي ودرتهم في الكونجيلاتور. اليوم ما غاديش نطيب، انا اليوم غير كنوجد باش نهار اللي ما كيكونش عندي الوقت، كيكون الوقت عندي ضيق، كنبقى عين نجبد وكنسخن، كنطيب غير حاجه واحده. ماشي كل نهار انا كنطيب كلشي، نو كنوجد ومنين كنحتاج كنجبد. دابا غادي نعمر لي نام، راني درت عاوتاني فيديو معكم ديال لي نام كيفاش صوبتهم ولا روسيت كامله. دابا انا غير غادي نعمر لي نام هنايا، حتى لي نام على حتى هما كيتكونجلاو، كنديروهم بلا لي فوي دو ري لي غاليت دو ري، كيتكونجلاو مزيان. والطريقه باش كنطيبوهم هو انه كي كنجبدوهم من الكونجيلاتور كنحطوهم في الزيت بارده، ما نقدروش نحطوهم في الزيت سخونه تو سامبلومون ما غاديش يطيبوا لينا، غادي يتفرقعوا ديجا وما غاديش يطيبوا. ملي كنحطوهم في الزيت بارده ما حيت الزيت كتسخن هما كيطيبوا معاها. دونك اليوم كان عين نهار ديال التوجاد. اليوم غادي نطيب فيه حتى شي حاجه، غنقدر داكشي اللي عندي. هادشي غادي نجبدو كونجلي. بعد ما درتهم في الكونجيلاتور وقبطو راسهم، حتى هما غادي نديرهم في اون بواط. Je vais les congeler. كنكونجليهم هما الاول هكا سوغ ان في شي بلاطو باش ينشفوا.
وباش ملي نجي نديرهم في اون بواط ما يلصقوش ليا. فوالا انا كنسهل عليا المأمورية. اي فوالا هادو هما لي نيم. وهادو هما لي شناك اي لي بالمي. الوغ ما عرفتش شنو غادي نقدر ندير عاوتاني دابا. جي فوار. كان هذه هي لا فيديو ديال اليوم، كانوا غير دي بريباراتيف، rien de واو زعما داكشي اللي وجدت راني شاركتو معكم. اليوم ما كاين لا طياب لا والو، كاين غير توجد. en même temps بغيت نبارطاجي معكم الجلابه اللي لابسه اليوم في الدار. سي اون جلابه تري سامبل اللي مفصله انا بيديا، ولبس فوق منها واحد القندوره pour faire une variante. انا عندي مع لي فاريونت بزاف. هاد القندوره كنلبسها باش ملي كنكون في الكوزينه ما كنطيش الجلابه ديالي. الا لاحظتوا راه ديما كندير لا ميم شوز. سي جوست صا. عزيز عليا ندير داك لو ستيل ديال هاي لو، قصير من قدام طويل من اللور. quelque chose de très simple. Et après غادي نوريكم le look du jour, جلابه du jour. يلا خليكم معايا وكنبوسكم بزاف كنشكركم على التفاعل ديالكم معايا في القناه ديالي. وصلت دابا تقريبا 4000 ابوني، والصراحه هادشي كيشجعني بزاف انني مازال نزيد ونعطي مازال اكثر داكشي اللي كنعرف غنشاركو معكم dans le futur. باي.